السلام عليكم، مساكم الله بالخير جميعا. إلى أختي المباركة، إذا كان عندك حسنات زايدة عن الحاجة ما تبغينها، أعطيها لأمك ولا لأبيك ولا لإخوانك وأخواتك. أما أنك تعطينها أبغض الناس عندك هذا ما يصلح. الغيبة يا أخواتي، الغيبة معناها أنك تحولين حسناتك إلى هذا الشخص الذي اغتبتيه. فأنت أحيانا بعض النساء يعني يصلني رسائل كثيرة أنه مجالس النساء للأسف يعني فيها الغيبة منتشرة. أنت بالغيبة تحولين حسناتك إلى هذا الشخص الذي تكرهينه، الذي لا تحبينه، وهذا ما يصلح. يعني على بالك أنت الحين أنك خلاص أنا شفيت غليلي وأنا خلاص ارتحت منه لما تكلمت في غيبته. لا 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 لا، أنت خسرتي زيادة على خسارتك الأولى. بمعنى أنك إذا اغتبتي يوم القيامة هذا الرجل الذي اغتبتيه أو هذه المرأة التي اغتبتيها تأخذ من حسناتك يوم القيامة رغما عن أنفك. وهذا ذكره النبي صلى الله عليه وسلم، أن حقوق العباد يوم القيامة تقضى بالحسنات والسيئات. فإذا أنت اغتبتني أنا أخذ من حسناتك، وإذا أنا اغتبتك أنت تأخذ من حسناتي. فما يصلح يا أخواني. فكروا شوي، فكروا، والكلام بالأخص إلى أخواتي المسلمات. نحتاج تفكير شوي، نحتاج وعي. المفروض أنه أكثر واحد أنا أبغضه أمسك لساني عنه، ما أتكلم أبدا عشان ما أعطيه ولا حسنة واحدة. ولهذا أحد السلف لما اغتابه رجل قال الحمد لله حسنة جاءتني من غير تعب ولا رياء. شوف الحسنات الحين فيها تعب، الصلاة الصوم فيها تعب، فيها مشقة، وأيضا ممكن يدخل فيها رياء، ممكن ترائي الناس. لكن حسنات المحولة لك عن طريق الغيبة هذه ما فيها تعب ولا فيها رياء، جاءتك جاهزة. فقالوا له لعلك تسامح أخيك، لعلك تعفو عنه. قال لا لا لا، كيف أعفو عنه؟ لا والله كيف أعفو عنه؟ هذه حسنات جاءتني من غير تعب ومن غير جهد ومن غير رياء، كيف أعفو عنه؟ لا والله ما أعفو عنه، سآخذ حسناته يوم القيامة. فيا أخواتي ضروري ننتبه لهذا المفهوم الخطير، أن المرأة التي لا تحبينها أو تكرهينها أو تبغضينها وتتكلمين بغيبتها في المجالس عند 2 3 من صاحباتك، هي تأخذ من حسناتك يوم القيامة، فتكونين أنت الخسرانة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يحرم ألسنتنا وإياكم عن غيبة، إنه جواد كريم.